أجدي ذهبت لي قاع. انت من بكري ذهبت لك. يا مش وحدي، الناس الكل دارشة. قتلوا ذا لاهذا قال خير. لازمنا حسابات كبيرة باه نكملوا لعب. هات العطلة مازالت طويلة والصيف يكفي بالفاضل. ها العباسي شكون شادك؟ يا ودي لا لا. ما لا. باه نطلعوا لدور ثاني. علاه دولت والله حقا قلت لي طلعت وراني جبت الاول في القسم مانيش على القراية، راني على المونديال. ايه راك على مول الديانة. ايه. وهذا مول الديان قده يسالك دين. يا ودي مونديال كاس العالم. ايه قولي انت على اللي يلعبوا فيه التلومة. ايه. هذا الحق طلعنا ليه المول الديان هذا. ما يكفيش، بقاتلنا فريق النمسا. ونجيبوا الكاسة. لا لا هذيك مازال، لازم حسابات باه نعرفوا رواحنا طالعين ولا لا. هاتلوش من حسابات حق اللعب في التيرة. يا عبدي لا لا، لازم الفرق الاخرين شوية منهم يخسر وشوية منهم يتعادل وشوية يربح باه نخلصوا للطلعه. سما طلع نتاعنا مربوطة من الحسابات هذونا. ايه. هات اللي حاب يطلع راه ما يستناش الناس تصدق عليه البلاصة، يجيبها بكرعيه ويطلع بالقدر. اجدي يا ماكش فاهم قاع، قعدت لنا النمسا لازم نلعبوا لها. هات وش عطل، هنا نلعبوا لها ونربحوا هسي. يا ودي ما يا ودي اولا فريق المنسى هذا مكر فينا ذاك العام وتفاهموا مع الفريق نتاع الالمان بالحسابات وخرجونا وطلعوا هما في بلاصتنا. ويكت بكري في المولديان نتاع 82. شفت المكارينا. ثانيتها لازم تلعب باش تربح، مش باه تستنى الاخرين يلوح لك حبيله ويطلعك معاه. اجدي يا راك ناسي باللي خرطتنا الارجنتين ب3-0 والله. ومن بعد رانا لعبنا للفانكور اللي حامل الكاس. ايه فريق النجارين يلعب حيا. وانت تقول لي خطينا من الحسابات. قتلوا الفريق المنسى هذا اللي راح نلعبوا معاه، وش داروا مع النجارين؟ خبطتها الارجنتين ب2-0. ويلي ماتش صعيب هذا، لازم نقلبوهم ولا نتعادلوا، ما فيهاش حديث واحد اخر. ولو كبات في الفرق الاخرين وش داروا؟ اجدي يا درك وليت تحسبه كيما القاشيه. اتن احنا عندنا واحد المثل يقول لك الحساب الزين يدوم العشرة، بصح مانيش قاعد نبرر للفريق نتاعنا كي يفشل. مالا شني؟ فريقنا نشجعوه ونفرحوا معاه، بصح لا عاد موفرين له كلش ال matériel والصوارد ويقعد لنا في الدور الاول، ها راها زلة. ايه صح، بصح هذه هي البالو فيها الربح وخسارة. ها بصح ما ديرليش انا l'attention في الدور الاول، انا اطلع شوية بعيد ومعليش تخرج في الدور الاستقطاعي هذا نتاع يقلط يخلص، هذا معليش تخرج فيه. اجديها وسوستني. على كليتها نتمنى للفريق نتاعنا الخير وخلاص، ان شاء الله يروح بعيد. اتر على قداه يلعبوا ذول. بعد على 3. وين 3؟ تاع صباح. امال الواحد ان شاء الله يرقد وينوض ويصلي فجره ويقعد يتفرج. اجدي انا مانيش راح نتفرج، ذيك نهار سهرت تفرجت وخسرنا وتميت قاعد للصباح وعقبت نهار complet دايخ. انت ارقد راك مازلت صغير على هذا الفتاوش، وكي تكبر دير رايك. اجديها بصح طار عليا النوم. ارقد خير ارقد، واشرب ال sirop تاع النوم راه في الباب نتاع الفريقو.